قبل من لا تيوري جو نظريات اللعبه اللي غادي ندوي عليها في هاد لي دو فيديو اللي جايين. فكنتي الا سولتي اغلبيه لي زيكونوميست وقلتي لهم شنو هي احسن طريقه للتبرع بالاعضاء البشريه، فغيقولوا لك سورمون خصنا انستوري واحد لو مارشي، وكي دي مارشي دي اوفر دوموند، عرض وطلب، وفي الاخر كاين واحد لو بري ديكيليبر غنبقاو نرجعوا ليه باش يدار التبادل. هاد الفكره براتيكمون ممكن دار ودايوغ يمكن كدار، ولكن مورالمون ما مقبولاش. هذاك الشيء علاش اغلبيه الناس كيكرهوا لي زيكونوميست. لي زيكونوميست سون كوم سا، هما هكا دايرين. علاش بالضبط لي زيكونوميست كيفكروا بهذه الطريقه؟ الفكره في الاساس كترجع للادبيات الاولى اللي تاسس عليها علم الاقتصاد الحديث مع ادم سميث. فالفكره ديال لا ما انفيزيبل، ولا بلوتو بالطريقه اللي فهمناها احنا على ادم سميث. الفكره كتقول ان كل واحد كيضرب على لانتيغي بيرسونيل ديالو، اي في الاخر كتجي واحد لا ما انفيزيبل اللي كتجمع لنا لا سوم ديال هذوك لي انتيغي بيرسونيل. دونك سو ني با دو لا bienveillance du boulanger du brasseur que nous attendons le dîner ديالنا، mais en fin de compte c'est de l'intérêt اللي كنبينوا ليهم، et on s'adresse pas à leur humanisme, effectivement à leur égoïsme. هاد الفكره غادي يعاود يلتقطها ليون فارغاس، اقتصادي معروف في القرن 19 في ليكول نيو كلاسيك، وغيروا فورمولي هادشي اللي قال ادم سميث ماتيماتيكمون بهذاك اللي كنسميو حنايا نموذج التوازن العام ديال جميع الاسواق. دونك هذيك لا ما انفيزيبل غتولي هو لو بري ديكيليبر اللي كيرجعوا ليه جميع لي زوفرور و لي دوموندور. هادشي كيعني ببساطه انه معمر لي مارشي وقعوا في ازمات، لان دائما غنرجعوا لو بري غيعاود اجوستي لينا لوفر اي لا دوموند. ثانيا كيعني اننا دائما غنبقاو اوفياء لديك الفكره ديال اننا ليكونومي هي مجموعه ديال الناس ايزولي بحال روبنسون في اونيل، ما سوقهم حتى شي حاجه اخرى، ما سوقهمش في الاخر شنو كيدير، ما سوقهمش في لي استراتيجي ديال الناس الاخرين، ما كيوقعوش دي كونفلي دانتيغي، مشاكل بين لي زونتربريز بيناتهم، الافراد بيناتهم، لي زيتا بيناتهم. علاش؟ لان لو بري بوحدو غنعاودو نرجعوا ليه، با لا بين نعرفك شنو كدير، ولكن خصني نعرف غير لو بري ونعاود اجوستي لا دوموند بارابور ا لوفر. دي زاني بلو تار غادي توقع اكبر ازمه اللي هي الخميس الاسود ديال 1929. هنايا ملايين ديال دي طون دو سكر دو ماتيير بروميير ديال الملحه ديال بزاف د الحوايج كلشي هادشي كيتلعب في البحر. دو ميم وقعوا دي مليون دو شومور ما بقاوش فاش يخدموا. ففينا هو داك لو سيستيم دو بري، فينا هو هذاك لو مارشي ايفيسيون اللي معمر يوقعوا فيه ازمات كما قالنا فالغاس ولا ما انفيزيبل. فينا هي بلو تار عاوتاني غادي توقع على سكوند غير مونديال دي مليون دو مور دو ريفوجي. فينا هو عاوتاني هذاك لا راسيوناليتي وهذيك لانتيغي انديفيدويل، فينا هو باش يقودنا لانتيغي جينيرال. شفنا دي كونفلي دانتيغي، شفنا صراع ما بين الدول، ما بين ليزونتربريز، ما بين لي انديفيدو. فهنايا لو موند غادي ينقسم لدو بول، ليست و لويست. ليست فون ريفوزي هذاك سكون ابيل لو مارشي، وغادي يعوضوه بلا بلانيفيكاسيون، بسياسه التخطيط. بيغ كو سا غادي يرفضوا سكون ابيل هذيك لا ليبرتي انديفيدويل، وغادي يعوضوها بالليتا. بيان سور كي دي ايتا دي سنتراليزاسيون دي بوفوار و ديكتاتور ان فان كون. في هذا لو كونتكست هذا بانت لا تيوري جو مع اول كتاب مؤسس ديال مورغنشتيرن و جون فون نومان، دي ماتيماتيسيان اللي غادي يديروا لنا تيوري اوف جيمز اند ايكونوميك بيهيفير في 1944. ابري لا تيوري جو غادي تعرف اكثر عند لو غران بوبليك مع لو فيلم اللي دار على جون ناش، Beautiful Mind, Homme d'exception, un très bon film. وصولا لهاد لي دو ديرنيي اللي اختاريت ندوي عليهم اللي هما ليو شابلي و ارفان روت، qui vont pousser l'analyse de la théorie de jeu لأبعد مجال تقدر توصل ليه. بيان سور لا تيوري دو جو في الاساس هي كتحافظ على ديك لا ليبرتي انديفيدويل اللي دوينا عليها قبل، و اون ميم طون كتهتم بشنو يقدر يوقع لي انا الى لا استراتيجي ديال لادفيرسير ديالي كانت مختلفه. ان فان كونت ليدي سي تحقق لا كوبيراسيون ما بين هذوك لي زانديفيدو، ما نبقاوش نشوفوا فيهم دي زانديفيدو ايزولي ايغويست تو سامبلومون، وكيغاديو نشوفوا في المصلحه الجماعيه اللي تقدر تحقق غراس او ماتيماتيك. دونك ليدي عاوتاني هي نديباسي داك لو سيستيم دو بري ونعوضوه بيان سور بالرياضيات بلي زالغوريثم باش نوصلوا ليكيليبر جينيرال، باش ليدي دو باز ينوصلوا لاحسن الوكاسيون ديال لي ريسورس، احسن تنظيم ديال الموارد الاقتصاديه اللي كلشي في الاخير يقدر يكون مستفيد. دونك مابقاوش نشوفوا في هذوك لي زانديفيدو ايزولي، غادي نشوفوا فيهم دي جوور داخلين في ان جو كيفاش دار بيناتهم لي استراتيجي الممكن يداروا باش في الاخر نحصلوا على احسن الوكاسيون ديال لي ريسورس.
هذا الشيء هو اللي غادي نشوفوه مع الفا فوت ومع ليو شابلي. الاول غادي يدوي لينا على لي مارياج ستابل، والثاني على لي غريف دوران، الناس اللي كتبرعوا بلي غان ديالو، كيفاش نقضوا الارواح ديال ملايين الناس. هذه الفكره ديال غادي تلقاو في الفيديو جاي. قال لي قطوني وتمرمت، كاين اللي يبكي على زهره، كاين اللي حيبكي فوق قبره، كاين اللي شاف في صارو كرهنا ما نحيا.